رجعت عندكم حبوباتي، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. انا قلت لكم خبزة، بصح خبزة راني نزينها ما هي بيتزا، ما هي خوتي، ما هي بيتزا، ما هي d'accord خوتي. درتها à ma façon، voilà طلعت الله يبارك، راكم تشوفوا فيها. هاي طلعت. هذاك الاخر اللي درت لها عطلها الاخر. Bon، هنايا خوتي درت شوية هريسه، هنا درت شوية هريسه خاطر انا نكون ندير لها هكا ما ناكلهاش خوتي. درت لها شوية الاخر هدايا، خلطت له شوية، خلطت لها. Voilà، وانا وجدت ال fromage، d'accord خوتي. عندي الفرماج هذا كان في congélateur، جبدتو وندير له في الفرماج هذا تاع الاخر اسمه تاع اللي يديروه، مانيش عارفه وندير تاع سوريا ولا مانيش عارفه، حامض، فهمتوني؟ هاوك باش يمد لها البنه. على بالي ناقصه الملح. Voilà خاوتي، انا كي نشريها كنخبي في فريجيدير هكا ساعات نلقى. انا عندي شوية الزيتون، درت بصل، درت طوماطيش، درت فلفل احمر، فلفل ازرق، درت هكايا شوية باش حنزينها برك شوية هكايا، d'accord. ونزيد نخليها تطلع. راكم شفتوا كاع واش راني درت مع شوية الشريبه هذيك. هذا ما كان خاوتي. Voilà donc كيفاش نحا. Voilà ندير شوية يديا بالزيت bien sûr، d'accord خاوتي. شوف كيفاش جات، الله يبارك خاوتي، شوفوا كيفاش جات، والله جات هايلة، خفيفة خفيفة خفيفة. ها انا قلت نزينها بالبيض، وليت انا قلت نقول لكم صراحة والله نويت ما ندير لها كاع هذا الشيء. انا قلت نديرها خبزه برك هكاك c'est bon، ونديرها السينوج من فوق البيض وهذا ما كان. وليت لقيت روحي قلت انا ناكل شوية، لازم ندير لها شوية فلفل، شوية فرماج، شوية كاع يديك هكايا، d'accord خوتي. ندير لها شوية هكايا، ندير لها شوية فرماج، ندير لها كاع كي شغل حوايج كاينين هادوما. Voilà خاوتي كيفاش جات، بسم الله. وهذا دهنتو، voilà ماشي حاجة كبيرة، d'accord خاوتي، هايك ماشي حاجة كبيرة. Voilà خاوتي كيفاش ماشي حاجة كبيرة. دوك نخليها شوية هكا باش نقدر نفرشها، d'accord خاوتي، ومن بعد نزينها. نخليها 10 minutes هكايا، وانا la sauce تاعي راهي طيب، d'accord خاوتي. وانا voilà قلت لكم نديرها البصل، نديرها كلش، voilà تجي هايلة. نبداها من هنايا باش ندير شوية حفره d'accord خاوتي، باش ندير شوية حفره. من بعد نروح ندير لهم montage. Voilà كي ندير لهم مونتاج، نقص لهم، يجيوني عاليين. علاه يجيوني عاليين خاوتي؟ Parce que avant ندير شريت هذاك الاخر اللي ندير فيه ال portable تاعي، هو عالي وانا نحبط ال portable تاعي يحكمني غير هنايا، ما يحكمنيش السما. وانا درك ال portable تاعي كي طاحت لي l'afficheur مازال ما خدمتهاش خاوتي، هذاك راجل ما كانشو. ومن بعد كي نديرها في هذاك l'afficheur تحني خاوتي، فهمتوني؟ L'afficheur هكا كي نوقفو هكايا ما طيحليش l'afficheur. هذا هو السر كاع يا خاوتي. لازم ندير شوية زيت bien sûr. Voilà حبوباتي نديرها شوية زيت هكايا باش نقدر كيفاش نمشيها برك. خطره هذه خاوتي والله العظيم، والله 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 يا خاوتي نجيب زوج نجيب زوج كيفاش يقولوا لهم، زيت البلدية، نجيب زوج. راني قاعد en panne خاوتي، coconut نجيب زوج. انا parce que ما ناكلش الزيت هذا خاوتي. انا البارح كي رحت نقضي، ومن بعد ما لقيتش الزيت هذاك، لقيت الاخر غالي بزاف. فهمتوني خوتي؟ لقيت الاخر غالي بزاف، ومن بعد قلت انا كي نشري هدايا درك قرعه ب 8 اورو، على ما تجيبش قرعه même pas litre 8 euros، على ما تجيبش لتر ونص 10 اورو، راهي 200,000. ولا خوتي انا كيفاش راني نديرها قدامكم، هاي معمره كاع الاخرين هادوك، معليش تجيني ماشي مدوره. يكون خوتي انا ندير هكا، نزيد نخليها تطلع، voilà، باش تجي خفيفه. déjà راهي خفيفه، لا يبارك. ندير لها غير هكايا، لا شوف كيفاش راهي تطلع في الاخر. زاد ما عجنتهاش بزاف، والله ما عجنتها بزاف خوتي، يعني غير هكايا. وانا واش نبدا خوتي؟ انا نبدا، اختكم راكم تعرفوها، مع الهريسه، d'accord خوتي؟ مع الهريسه درت لها شوية الاخر هذاك. انا obligée ندير هكا باش تولي حمراء. انا نديرو كاع، مش حنخليه. voilà خوتي، هاكا ناكل شوية منها، d'accord خوتي؟ كما نديرش هكا ما ناكلش والله، بيضة بيضة هكاك والله ما ناكلها. انا قوريه هذه والله غير لي نعطي لها تاكلو، لا يبارك، والله العظيم لي نعطي لها، والله العظيم. انا ندير نخلي غير شوية ليا، d'accord خوتي؟ والله العظيم غير نخلي غير شوية ليا، هي وراجلها من مسكينه. هذاك الراجل يحب كي ندير هكا كسكسي نقول له نعطيك كسكسي، oui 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 madame. على بالي نطول la vidéo يا حنونات، وباش نسبق انايا دروك، انا نسبق. voilà ندير فلفل هكا، دير ام وليد، حاجة simple. والله يا خوتي دير حاجة simple simple تجي ما شاء الله، والله العظيم ما شاء الله. هذاك اليد تاعها ما شاء الله والله. voilà ندير احمر وزرق ونخلط، وهذا ما كان باش تمدلها النظرة برك. voilà حبوباتي نخليها تطلع، تزيد تطلع وتجي خفيفة. هذا حبوباتي، وانا ندير لها شوية هكايا. voilà درت لها غير وحده، شوفوا واش دارت اختكم صالي. وانا ندير البصل، البصل خوتي، اوه surtout بالبصل تجي هايلة، فهمتوني خوتي؟ تجي هايلة بالبصل تاني، تجي بنينه. انا نحب البصل خوتي، والله نحب البصل، بصح مرضني في l'estomac تاعي. كيما درنا حصله خوتي، والله العظيم. شوفوا انا واش ندير خوتي، ندير الفرماج هدايا يمقلو، يمدلو واحد ال goût هايل. انا ساعات ساعات نرفد شوية هكايا parce que مالح خوتي، مالح، وداروه في الاخر اسمو الخل ولا واش، فهمتوني كيفاش؟ ولا حبوباتي دروك تطلع وتجي هايلة. وانا نزينها هكايا تاني بالفرماج اللي عندي. قولوا لي درتي بيتزا، والله يا خوتي ماني دايرة بيتزا، فهمتوني؟ وخرجتني بيتزا، معليش d'accord خوتي. المهم تجي بنينه وتجي مليحة وياكلوها الناس. هذا ما عندي بزاف ما درتهاش. شوفوا والله يا خوتي درت لي كاينه في داري، والله ما كان والو. ومن بعد نبدا نجري كلش. ها اللي كان في داري راني درتو، ها ما خبيت والو خوتي، هايك. ولا حبوباتي. اختكم salée اللي كاينه في داري راني درتها ونخليها تطلع. Bien sûr حبوباتي، بس نمسح يديا. Voilà la suite، elle est finie. نروح نغسل المواعن ودرت ال ménage دروك ونغسل المواعن كاع يكون سبق فيكم. Voilà حبوباتي، ان شاء الله تعجبكم وتكون في خاطركم ان شاء الله. ديروني les j'aime خوتي، شوفوا les vidéos تاوعي، ديروني les j'aime متابعين تاوعي، s'il te plaît، s'il te plaît، ديروني les j'aime، d'accord؟ ربي يخليكم، ربي يحفظكم ليا ان شاء الله، لمواليكم ان شاء الله. Voilà، نخليها هكا تزيد تطلع، d'accord خاوتي؟ نخليها واحد 15 دقائق هكايا ومن بعد نطيبها. Voilà خاوتي، déjà هاي بدات تطلع، هاي بارك. نخليكم معاها ونقول لكم بالسلامه.